وأشغني الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين.
وأشغني الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالم بالظالمين.
سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني الظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغني